ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده جايلكم فيديو جديد وروتين جديد من مطبخي. انا دلوقتي هعمل كباب حله بطريقه بسيطه جدا، والطعم ان شاء الله باذن الله هيعجبك. انا معايا اللحمه بتاعتي القطعيه اللي انت عاوزاها والكميه اللي انت عاوزاها، بس كل ما كانت القطعيه ناعمه والذبيحه اللي انت جايبه منها صغيره كل ما الطعم بيكون احسن وبتدوب دوبان كده في البق. فهتجيب اللحمه بتاعتك، هتديلها شطفه تحت الحنفيه، مش هتنقعي اللحمة الحمرا، ما بتتنقعش مش زي الطير هي. الأحسن لها إن ما بتنغسلش أصلا، بس ده من إن احنا هنعملوها مش هنعرفوا نشيلوا الريمة بعد كده، فهنديلها شطفة تحت الحنفية وهنبتدي نقطع فيها. هتقطعها بالحجم اللي انت عاوزاه، وعايزة كبير كل ما تكبري فيها كل ما هتغيب معاك في السوا، بس انت وراحتك يعني. انا بنعملها حتت صغيرة على قد المعلقة، يعني مش عاوزة ناخد ونرجع تاني للطبق، فانا هنعملها على قد المعلقة او قد الغموسة اللي هي المرة الواحدة. هنا السكاكين بتاعتي معذباني شوية، سكاكين كلها باردة ما كانتش حامية، بس انا دلوقتي هنتصرف ونحمي السكينة بتاعتي. السكاكين هنا مغلباني شوية، بس انا هنتصرف يعني. الكباب على فكرة، كباب الحلة ده من اسهل الحاجات اللي ممكن تعمليها وابسطها، مش مكلكعة خالص، واكلة سهلة وبسيطة يعني. واللي هي الحاجة يعني من نوعيات الأكل اللي بترمي معاكي، لأن كباب الحلة كل ما بتحطيله بصل كتير كل ما بيكون أحسن وبيرمي معاكي كمية. عايزة تقللي البصل انت وراحتك، بس هو الكباب الحلة بيحب البصل الكتير. أنا هنا بنقطع اللحمة بتاعتي بالحجم اللي أنا عاوزاه زي ما قلتلكوا. أنا مش عاوزاها كبيرة خالص، أنا عاوزاها متوسطة يعني. هنا خلصت كمية اللحمة بتاعتي، وهنبدأ بقى نقطع البصل معايا على الكمية بتاعتي. مقشرة اهوت 5 بصلات. انا ما بنحبش نحس بطعم البصل في الطبيخ، يعني منحبش يجي تحت بقي، فانا عاوزة على ما الاكلة بتاعتي تستوي يكون البصل بتاعي داب. فانا هصغر التقطيع بتاعته، انت عايزة تحسي بيه في الاخر وتلاقيه معاكي في الاكلة كده. سيبيه قطعي الواحدة 4/4 او 6/4 وخلاص كده، وسيبيها. انما انا عاوزاه على ما الاكلة بتاعتي تطيب يكون هو داب وكرمل معايا واداني النتيجة اللي انا عاوزاها من غير ما نحس بيه. وعلى فكرة انا كده ما مش مكترة كمية البصل، برضو انت ممكن على كمية اللحمة اللي عندك تحطي ازيد من اللي انا حطاه ده. انت دلوقتي هتشوفي الكمية اللي انا عاملاها وهتعرفي ان انا مقللة البصل عليها يعني. على فكرة ممكن كمان تبشري في المبشرة بشر خشن، بس انا استسهلت يعني على ايدي وانا لسه هنطلع الكبة كده ونقعد نبشر، فاستسهلت يعني. كده كده البلانشة محطوطة، وقلت ايه اما نقطع يعني عليها بالمرة يعني. في الفيديو ده هنعمل كذا أكلة مع بعض، يا رب تعجبكم. انا كده خلصت كمية البصل اللي عندي، وكمان دي كمية اللحمة اهي فضيتها على البصل، وهنبدأ بقى ايه نقلب كله. لو شفتي ان انا كمية اللحمة عندي كتيرة وكمية البصل قليلة، بس هو انا عاوزاه كده، انت ممكن كمان تكتري بقى ايه البصل بتاعك، لان هو كده كده في الاخر يعني ايه بينزل ميته وبيدبل خالص يعني، بياخد بقى طعم اللحمة فبيبقى حلو. انا هنا بنحط فلفل اسود، وعلى فكرة روح الكباب الحلة هو الفلفل الاسود. كل ما كترتي بس مش حاجة كتيرة يعني كل ما بقى احسن. انا هنا ضفت فلفل اسود وكمون وورق لورا، وهنضيف بهارات لحمة وملح ورشة جوزة الطيب. انا هحط رشة جوزة الطيب المبشرة الصغنونة بتاعتها دي، رشة صغيرة عشان اللي بيقولوا حرام وكده، فانا عملت رشة صغيرة. وحطيت ملح
ومش كتير برضه، وفي الآخر هابقى أزودها كمان شوية، وهنبدأ. أنا مش هنعرف نقلبها بالمعلقة لأن هي فيها عضم، فبنقلبها بالحلة كده، بنرج الحلة بيها بس. وهناخدها على نار عالية، مش هنضيفلها مية ولا أي حاجة، هنحطها على نار عالية تغلي غلوة. بعد كده نهدي عليها النار خالص، البصل كله هينزل ميته ومش هتحتاجي تزودي مية. هنشوفه دلوقتي واحدة واحدة مع بعض عشان منتوهوش من بعض. انا هاخدها بقى احطها على البوتاجاز، على النار عالية الأول، مش أعلى حاجة يعني، بس هي نار عالية اهوت. وهنسيبها بقى ايه، نغطيها ونسيبها. هنا بدأت تسخن اهي، والدخان بدأ يطلع لو انتوا شايفين من عند ودن الحلة كده. فهنسيبها بقى لما تغلي خالص. هنا هي غيرت اللون بتاعها، والمية شايفين مية، كمية المية قد ايه. لو زودتيها مية دب مرة واحدة كده مش هتحس بطعم كباب الحلة، ومش هتاخدي اللون البني الحلو اللي فيه. فلازم لما يشرب ميته خالص تزوديه مية مغلية، مش مية ساقعة، كمان مية مغلية. فانا غطيت على الكباب مزودتوش مية وسيبته يكمل ايه سواء في المية بتاعة البصل. انا الصينية التانية معايا معلقتين سمنة، ممكن تعملي بزيت. انا هعمل رز حبة وحبة. في رز الحبة وحبة انت ممكن هنحمر شوية رز يعني وبعد كده نضيف عليه الرز اللي انا غسلاه. في ناس بتغسل شوية الرز اللي هم هيتحمروا، وفي ناس بتحطهم ناشفين. لو غسلت الرز اللي هو اللي هتحمريه بياخد وقت معاكي في التحمير على النار. انا هنا منقياه وعارفه انه مفهوش شوايب ومفهوش حب يعني وكده، فما غسلتهوش، بس غسلت بقية الكمية عشان ما ياخدش معايا وقت في التحمير بتاعه. وده اللي هنشوفه مع بعض دلوقتي. طعمه كان تحفة مع الكباب الحلة يعني، احلى من الرز بشعرية. بس على حسب الحاجة اللي انت عاوزاها، نفسك تروح له اعملي الرز النوعية اللي انت عايز تعملها اعمليه، عايز تاكليه بعيش احسن برضه. فكل حاجة ولها طعمها يعني. انا هي الرز بدأ ياخد لون معايا اهوت وغير لونه، ايدي فيه لانه اول ما بياخد اللون الذهبي ده بيبدأ بقى الحتت الصغيرة فيه تتحرق، فانا طول ما ايدي فيه مش هيتحرق. زي الفل. قلب قلب قلب، قلب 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 كده، اللون زي الفل اهوت. خد لون معايا، هنبدأ بقى ننزل عليه بالرز بتاعي اللي هو الابيض اللي انا غسلاه. التحمير بيكون قد ايه؟ نص الكمية اللي هتعملي يعني، انت هتعملي مثلا كوبايتين، حمري كوباية وسيبي كوباية على جنب، تمام، عشان يبقى رزه حبة وحبة. انا هنا ضفت مية مغلية المعيار اللي انا عاوزاه، وبعد كده هنبدأ نضيف الملح بتاعي. لان انا عاملة مية مغلية، فالرز بتاعي بقى يغلي على طول اهوت. هغطيه بقى واسيبه يتشرب. انا ضفت الملح اهوت، وغطيته بقى وسيبته يتشرب على نار متوسطة، مش نار عالية ومش نار هادية، مش نار واطية يعني. وهنا رجعت نشوف الكباب بتاعي، كل شوية لازم نبص عليه عشان لو شرب المية وشاط، الطعم الشاط بيتنا في اللحمة ومبيطلعش منها حتى لو عملت لها ايه حتى. فكل شوية نبص على بصة ونرجع لها تاني، نبص بصة ونرجع لها تاني. بس هنا الرز بتاعي اهوت استوى، وهنطفي عليه وخلاص كده، هو كده جاهز ومفلفل وزي الفل. نرجع للكباب بتاعي، لسه في مية اهوت عايزاه. انا لو زودت كل المية مرة واحدة لون الكباب بتاعي هيبقى فاتح ومش هيديني اللون البني، والبصل بتاعي مش هيتكرمل ويديني التسكيرة اللي انا عاوزاها. بصوا بقى هنا بقى زي الفل.
انت كل ما تلاقيه محتاج مية زودي سنة بسنة سنة بسنة. بس هو كده استوى، انا هنطفي عليه وبقى زي الفل. وده كان الغدا بتاعي زي الفل بألف هنا. هنا بقى بعد الغدا هنعمل حاجة نحلو بيها. هنعمل ايه؟ هنعمل بسبوسة. البسبوسة لا، هنبدأ الأول حاجة قبل ما نشتغل فيها. هنبدأ بالشربات. شربات البسبوسة بيكون خفيف ودافي، مش سخن أوي ومش ساقع أوي. ماشي. الشربات الخفيف بينعمل ازاي؟ كوبايتين مية لكوبايتين سكر، يبدأوا يغلوا. لما السكر يدوب هننزل في الآخر بنص ليمونة. هنشوف الدنيا ديت يعني واحدة واحدة مع بعضها عشان برضو منتهوش من بعض. أنا ولعت النار بتاعتي وهنحط السكر وهنبدأ ندوبه أو نسيبه يدوب لوحده يعني على النار، بس أنا بنساعده. هنا بدأ يغلى اهوت. أنا كل شوية بنشوف إذا كان السكر داب ولا لأ. لما السكر يدوب هنحط نص ليمونة، عصرة نص ليمونة أو معلقة كبيرة عصير ليمون، وغلوة واحدة هنبدأ نطفي عليها. هنا الشربات بتاعي بيغلى اهوت والسكر هنا داب. هنبدأ نهدى النار بقى وايه اهو. انتوا مش شايفين سكر، انتوا شايفين قعر الحلة اهوت، فما فيش في السكر. هنضيف نص الليمونة ونسيبه يغلي غلوة وبعدين نطفي عليه. على بقى ما نحضر البسبوسة بتاعتنا تدخل الفرن وتطلع، يكون هو هدا شوية والدنيا تبقى زي الفل يعني. بس غلوتين وهنطفي عليه. نيجي بقى للبسبوسة بتاعتنا. انا معايا بسبوسة سادة جاهزة، مش سادة، مش اللي هي دي السمولينا لوحده كده وبعد كده انا نضيف عليه حاجات. لا، هو جاهز كده من السوبر ماركت. كيس ب6 جنيه وما بنضافش عليه حاجة ازيد من اللي انا هنضيفها، اللي هي معلقتين سمنة وعلبة زبادي. هي كده كده الطريقة بتكون مكتوبة يعني على الكيس. فانا ضفت معلقتين سمنة وكوباية زبادي من اللي بتنشرى ديت، ودوبتهم مع بعض. بقيت نربهم كويس مع بعض. لازم يتخلطوا الاول مع بعض كويس وبعد كده هنضيف عليهم الايه، البسبوسة. احتجت في الاخر عشان نلم البسبوسة آه معلقة زبادي كبيرة. تمام. بندوب السمنة مع الزبادي كويس وبعد كده هننزل عليهم بخليط البسبوسة. تدخل الفرن 170 أو 170 160 هادي، ما يكونش ناره مشعوطة يعني من تحت بس. ولما تستوي بنديلها نولع الشواية، نديلها لون من فوق. هنشوف مع بعض. انا هنا نزلت بالمكونات بتاعة الكيس بتاعي. فكرة الكيس ده صغير مش كبير. ان هو البسبوسة بتنبس ما بتنعجنش، بتنبس يعني بتتقلب كده يا دوب، ما بتعملهاش تعجناش. لو عجنتها هتبقى فيها عرق ومش حلو. فبنقلبها شوية بالمعلقة وبعد كده هنزل بيها في ايدي كده نقلبها بس مش هنعجنها. وكل ما قللت يعني العجن فيها كل ما بيكون احسن، نتيجة العجينة بتكون مظبوطة اكتر. انا هنا هنحط لها معلقة زبادي كمان اهوت، وهنبدأ نقلب بقى. حتى هي مش معلقة كبيرة ولا حاجة، هي يا دوب كده حاجة تلاقي ترطبة وخلاص. انا هو شلت المعلقة وبعدين ونزلت بيه. لو تلاحظوا ان انا بنفرك مش بنعجن، بصوابع كده بنلمها ندخل كله مع بعض وخلاص على كده. في صينية بقى مدهونة سمنة هننزل نفرد البتاع العجينة اللي بقت معايا كده وهنفردها في الصينية. بس لازم تدهني الصينية بتاعتك سمنة، ما ينفعش تدهنيها زيت عشان تبقى يعني ايه آه لذيذة اكتر يعني، فاهماني؟
انا ده بندهن الصينية بتاعتي اهوت سمنة، وهننزل بيها بالبسبوسة بتاعتي. دي اصغر صينية في صواني البسبوسة. الكيس عملته يعني، الكمية اللي اداها لي الكيس جت على قد اصغر صينية في صواني البسبوسة. وكمان كانت رقيقة خالص، يعني انت لو انت عاوزة بتحب البسبوسة تخينة، بس والله كانت تحفة. لو عايزة البسبوسة تخينة لازم تعمليها ايه، في صينية اصغر من دي. انا فردت البسبوسة بتاعتي في الصينية اهوت، وبنهبطها في الرخامة بحيث ان هي تبقى متساوية يعني. وهنبدأ نشكلها بقى تشكيل مبدئي كده. لازم تشكليها قبل ما تدخل الفرن. قطعها بقى بالطريقة اللي انت عاوزة تقطعي بيها. هنا قطعتها اهوت. هندخلها الفرن بقى لدرجة حرارة 170 في الرف الوسطاني من تحت بس، ولما تستوي نديلها وش من فوق. هنا بعد ما طلعت معايا اهيت، الكاميرا ظالمة اللون بتاعها، والله هي تحفة، لونها تحفة. وبدأت ننزل بالشربات، وبتشرب معايا الشربات اهوت، وانا كمان بنكتر لها الشربات بحيث تاخد كفايتها لأبعد الحدود. وهنسيبها شوية تكمل تشرب وترتاح كده، وبعد كده ايه ناخد منها. بصوا، عايزاها طرية بتغطيها، عايزاها يعني يعني قوامها يعني كويسة، لا هي طرية ولا هي ناشفة. اسقيها بالشربات وسيبيها، ما تغطيهاش. هنا هو طلعت منها حتة، بنوريها لكم اهي، تحفة والله العظيم، كانت جميلة. وما هيش رقيقة خالص يعني للدرجة يعني. انا هنا خلصت بقى الكنافة بتاعتي، قلت اما ادي التلاجة بتاعتي مكانش مترتبة، قلت اما اديلها مسحة كده على المشي، انا كده كده رفوف غسلها، فهنديلها مسحة على المشي كده. نبدأ نطلع الحاجة اللي فيها، ونبدأ نمسحها. دي البخاخة دي فيها مية ونسبة صابون بسيطة وخل. هنبدأ نرش ونمسح بالايه، بالقماشة بتاعت النعم. المية في صابون بخل بتخلي ريحتها حلوة. ما خدتش مني 5 دقايق والنتيجة كانت حلوة في الآخر. النظافة حلوة والله. هنا بعد ما خلصت رصيت الحاجة بقى بتاعتي في التلاجة، هروح لباب التلاجة. بنبدأ نلم كل الحاجة اللي فيه في الطبق اللي معايا ده، هنبدأ ناخد رف رف نمسحه. أنا كده كده غسلاه، بس يديلها شوية إضاءة أكتر، يعني النظافة مش هتقول لنا لأ يعني. بدأت نشيل الحاجة اللي فيها ونمسحها. برضو بنفس النظام بنرش، اللي هو الخليط اللي أنا عاملاه ده، برش على القماشة ونمسح بيها، عشان لو رشيت هنا هتدخل مني تحت الرفوف ومش هنعرف نمسحها. هنا بعد ما خلصت الرف ده بنعمل رف برف عشان ما نكركبش الدنيا على نفسي ونفسي تنساد، فنبطل نعملها خالص يعني، فبنعمل رف برف. هنا خلصت الرف الفوقاني، فبنبدأ في الرف التحتاني زي ما انتم شايفين كده. ده تمر هندي وزبيب وفرماسيل شوكولاتة بيضة وفيجيتار خضار كمبشر، وايه تاني وايه تاني مش فاكرة. فهنا بعد ما خلصت اهوت المسح الناحية دي، هنبدأ بقى نرص الحاجة بتاعتي. ده فيجيتار خضار
وده شوكولاتة بيضة، وده فرماس الألوان، حاجات تبع التزيين يعني. ودي حاطة فيها ايه تبع التلاجة برضه، تبع باب التلاجة، بس انا حاطة فيها ازايز الروايح بتاعة الكحك، بنحبها يعني بنحتاجها، روايح اللي هي الموز والورد والبرتقال وكده يعني. فانا حطيتها هنا. وده تمر هندي، وده زبيب اللي بنحطه، ده زبيب فاتح وغامق مش عارفة ليه، وبشر سبحان الله. وده سحلب، ودي حقن بس. وده كان يوم النهاردة وروتين النهاردة، ويا رب تكونوا استفدتوا اي حاجة من الفيديو بتاعي، وبس. باي باي.